السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعينا الكرام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. الله يبارك خوتنا. le salon Cosmos راه عاود ولا هاد le salon اللي يدخلنا غير بالحبات، لانه ما تخدمش ب la serrure هذيك الواعره، خدمته vraiment متقونه. donc خوتنا le salon معروف الله يبارك وعجبكم ونال اعجابكم، كنتو شفتوه في ال noir وفي الباج. ها لكم la troisième couleur تاعو خوتنا، ورايحين تبقاو معايا la fin تاع la vidéo نوريكم ال quatrième couleur اللي دخلتنا في هاد le salon. donc ال matelas تاعو راح تكون D30 bien sûr. حاجة شابه في هاد le salon هي ال rotation تاعو في ال une place 360 كيما راكم تشوفوا، mécanisme عالي ربي يبارك. donc نحكي لكم على la finition للناس اللي عندهم un open space رائعة ما شاء الله، كيما راكم تشوفوا هنا le style capitonné تاع le piano كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. هاد ال galon راح تكون بال doré وال motif هذا طبعوا ربي يبارك. donc كيما راكم تشوفوا هذه ال une place تاعو المخدة راح تكون ب la fibre، وشوفوا لي toujours la finition ولا خلينا نقولوا la perfection في la finition. نروحوا نشوفوا ال trois places تاعو. نعاود ال matelas راح تكون بال D30، on est d'accord. زيدوا نهضروا شوية على الظهر، راح يكون هنا بيانو كيما راكم تشوفوا بالمليمتر، الخدمة بالمليمتر. ومادام رفدت les jetés لازم نوريو لكم bien sûr، قطعه اساسية الله يبارك. كيما راكم تشوفوا يجي فيه deux modèles، عندنا هذا وعندنا هذا تاع l'imprimé. وشوفوا كيفاش يتانستالاو خاوتي، sinon سيداتي تعرف تستاليهم خير منا حنا، هاني sûr من هذه. شوفوا لي ربي يبارك في ال côté كيفاش راه مخدوم، ربي يبارك مطرح هنا الله يبارك، يعني بالمليمتر مخدوم. وهذا ال marron راكم تشوفوا فيه في le salon c'est du simili cuir، les pieds تاعو باين وشابين. ونزيدوا نروحوا نشوفوا الميزة والخاصيه تاع هذا le salon في ال trois places خاوتي، une place، trois places، trois places، salon بمجموع 7 places. هايا شوفوا ربي يبارك الخدمة تاعو، هذا ال convertible تاعو شوفوا كيفاش يتحول، c'est pour ça سميناه le salon Cosmos. ها ليكم خاوتنا، و imaginez معايا باللي هذه المساحة راح تكون complètement بال D30، حاجة بزاف شابه وباهيه خاوتي. السعر تاع هذا الصالون 21 مليون و400 مع التوصيل الى جميع الولايات. ونزيدو نشوفوا لون واحد اخر.